بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم معايا على قناة أميرة والكروشيه. النهارده ان شاء الله هننفذ مع بعض شيل كروشيه. غرزته شكلها حلو جدا وسهلة جدا جدا في شغلها. الغرزة هنا تكرار ل3 سطور بس، واحنا شغالين مع بعض في الفيديو هتلاقي نفسك حفظتيها وبتطبقي الشيل بكل سهولة. انت تقدري تطبقي الشيل صيفي او شتوي بتغيير نوع الخيط، وهنا يفضل تشتغلي بخيوط رفيعة او متوسطة السمك. يلا بينا نبدأ مع بعض إن شاء الله في تنفيذ الشيل. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة بنعمل عقدة البداية وبتشتغلي 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. هتدخلي جوه أول سلسلة تقفلي بمنزلقة، تسحبي الخيط وبتعديه من على اللفة اللي عليه. السطر الأول بدايته بترتفعي 3 سلاسل، 1 2 3، ودول بنعتبرهم أول عمود. هتدخلي جوه الحلقة وتاخدي معاكي الخيط تحت الشغل عشان تقفلي بالمرة وتشتغلي 2 عمود بلفة، 1 2. فكده يعتبر عندنا 3 أعمدة بلفة باعتبار إن ال3 سلاسل أول عمود. سلسلتين ونشتغل 3 أعمدة بلفة، 1 2 3. سلسلتين 3 أعمدة بلفة، 1 2 3. سلسلتين وبتكرري لحد ما يبقى عندك 6 من ال3 أعمدة بين كل 3 أعمدة واللي بعدهم سلسلتين. أنا كده كملتهم 6 من ال3 أعمدة ما بين كل 3 أعمدة واللي بعدهم سلسلتين، 1 2 3 4 5 6. بعد آخر سلسلتين بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، تسحبي الخيط وبتعديه من على اللفة اللي عليه. بعد كده بقى بتقصي الخيط اللي كنتش واخداه تحت الشغل. السطر التاني بترتفعي 3 سلاسل ودول سلاسل ارتفاع. هتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3. 3 سلاسل، 1 2 3، وتدخلي تاني تشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3. كده اشتغلنا صدفة من 3 أعمدة، 3 سلاسل 3 أعمدة، واحنا عندنا 3 سلاسل والصدفة ثابتين معانا في أول كل سطر بيبقوا فوق بعض كده. هتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، تدخلي جوه السلسلتين تشتغلي غرزة حشو. 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، ونشتغل الصدفة، والصدفة دي هتبقى دايما عندنا في آخر كل سطر. 3 أعمدة نفس الصدفة من 3 أعمدة، 3 سلاسل و3 أعمدة. بعد الصدفة بنشتغل على تالت عمود عمود، واخر كل سطر يبقى عندك الصدفة والعمود اللي على تالت عمود، اما الجزء ده ما بنشتغلش عليه. تمام. السطر التالت بترتفعي 3 سلاسل ودول ثابتين معانا في اول كل سطر، وبنلف الشغل وبتدخلي جوه 3 سلاسل الصدفة تشتغلي نفس الصدفة. 3 أعمدة، 1 2 3. 3 سلاسل و3 أعمدة. يبقى احنا عندنا في اول كل سطر 3 سلاسل ارتفاع، وجوه 3 سلاسل الصدفة اللي تحت بتشتغلي نفس الصدفة، 3 أعمدة 3 سلاسل 3 أعمدة. ده كده السطر الأول من الغرزة عندنا بيبقى عبارة عن 5 سلاسل حشو. تمام. هتشتغلي 1 2 3 4 5، وتشتغلي حشو جوه ال5 سلاسل، 1 2 3 4 5، حشو جوه ال5 سلاسل، 1 2 3 4 5، ونشتغل الصدفة اللي بتبقى عندنا في آخر السطر. 3 أعمدة، 3 سلاسل و3 أعمدة. يبقى احنا عندنا دايما في آخر السطر بيبقى عندنا الصدفة، وفي آخر السطر برضو آخر خالص بيبقى عندنا العمود اللي على تالت عمود. تمام. ده كده السطر الأول عندنا من الغرزة، بيبقى بدايته ال3 سلاسل والصدفة، ونهايته الصدفة وال3 سلاسل، وما بينهم بيبقى عندك 5 سلاسل حشو. تمام. احنا هنا عندنا 1 2 3، كل ما بتكرري
بيزيد معاكي عدد ال5 سلاسل حشو اللي ما بين الصدفة والصدفة. ده كده السطر الأول من الغرزة. أما السطر التاني من الغرزة فبدايته بترتفع ال3 سلاسل اللي بيبقوا عندنا في أول كل سطر، تمام، وبتلفي الشغل وبتدخلي تشتغلي الصدفة. فانت دلوقتي عشان ما نطولش الفيديو هتشتغلي الصدفة وهاجي أكمل معاكي. بعد ما اشتغلتي الصدفة هتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وال5 سلاسل دول بيبقوا دايما عندنا بعد الصدفة، تمام. هتدخلي جوه أول 5 سلاسل تشتغلي غرزة حشو. ده كده السطر التاني من الغرزة. جوه ال5 سلاسل رقم 2 بتشتغلي صدفة من 3 أعمدة، 3 سلاسل، 1 2 3 و3 أعمدة، يبقى الصدفة من 3 أعمدة، 3 سلاسل، 3 أعمدة. بعد الصدفة بيبقى فيه غرزة حشو زي ما كان قبلها غرزة حشو، ونشتغل 5 سلاسل ونشتغل الصدفة اللي بتبقى عندنا في آخر السطر. فانت هتشتغلي الصدفة وهتشتغلي العمود اللي على تالت عمود وترتفعي 3 سلاسل وتشتغلي الصدفة اللي بعدها. ده كده السطر التاني من الغرزة. الغرزة بتبقى عبارة عن حشو والصدفة وبعدها حشو، تمام. انت دلوقتي هتشتغلي نهاية السطر وبداية السطر اللي بعده ونرجع نكمل. بعد ما ارتفعتي 3 سلاسل واشتغلتي الصدفة، اهم حاجة بقى ما تنسيش العمود اللي بيبقى عندك في اخر السطر، تمام. هتشتغلي ده كده السطر التالت من الغرزة. 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، ودول زي ما قلت لك ثابتين معانا برضو في اول كل سطر، وبتشتغلي غرزة حشو. بعد غرزة الحشو هنشتغل على كل عمود من ال3 عمود، 1 2 3. بعد ال3 أعمدة بتدخلي جوه ال3 سلاسل تشتغلي عمودين، 1 2، 3 سلاسل، 1 2 3 وعمودين. احنا كده جوه ال3 سلاسل اشتغلنا عمودين، 3 سلاسل، عمودين. نرجع نشتغل على كل عمود من ال3 عمود، 1 2 3، غرزة حشو جوه ال5 سلاسل. يبقى كده قبل الغرزة في حشو وبعدها حشو. هنا بقوا عدد الأعمدة 5 أعمدة، 3 سلاسل، 5 أعمدة. ده كده السطر التالت من الغرزة. اشتغلنا سطر 2 3، هما دول اللي بيفضلوا يتكرروا، تمام. هتشتغلي في آخر السطر 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وبتشتغلي الصدفة، تمام. هتشتغلي دلوقتي الصدفة وهتشتغلي على آخر عمود من ال3 عمود وترتفعي 3 سلاسل وتشتغلي الصدفة اللي بتبقى عندنا في أول السطر. بعد ما اشتغلتي الصدفة اللي بتبقى عندنا في أول السطر هنشتغل في السطر الأول من الغرزة. السطر الأول من الغرزة زي ما قلتلك بيبقى 5 سلاسل حشو كله. هنشتغل كده 1 2 3 4 5، غرزة حشو جوه ال5 سلاسل، 1 2 3 4 5، غرزة حشو على تالت عمود. تسيبي عمود 2 وعلى التالت بتشتغلي غرزة حشو، 1 2 3 4 5، غرزة حشو جوه ال3 سلاسل، 1 2 3 4 5، غرزة حشو على تالت عمود، 1 2 3 4 5، غرزة حشو جوه السلاسل، 1 2 3 4 5. وصلنا لآخر السطر بنشتغل الصدفة اللي هي 3 أعمدة، 3 سلاسل، 3 أعمدة وعمود على تالت عمود. فاحنا هنا لما الغرزة هتتكرر معانا مرتين هيبقى عندنا كام من ال5 سلاسل حشو؟ 1 2 3 4 5 6. بيبقى عندنا في أول السطر الصدفة وفي آخر الصدفة برضو وما بينها 5 سلاسل حشو. هنا اتكرروا 6 مرات، أما تحت كانوا 3 مرات. يبقى احنا كل ما بنكرر ال3 سطور بيزيد معانا في أول سطر من الغرزة 3 من ال5 سلاسل ما بين كل 5 واللي بعدهم غرزة حشو، عشان الغرزة بنشتغلها على 3 من ال5 سلاسل، تمام. فانت دلوقتي هتشتغلي الصدفة والعمود وترتفعي 3 سلاسل وتشتغلي الصدفة. بعد ما اشتغلتي ال3 سلاسل والصدفة هتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. بيبقى عندنا دايما أول كل سطر ال3 سلاسل وبعدين الصدفة وال5 سلاسل.
هنا بقى ده السطر التاني من الغرزة. هتدخلي جوه ال5 سلاسل تشتغلي غرزة حشو. بعد غرزة الحشو بتدخلي جوه ال5 سلاسل اللي بعدهم تشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3، 3 سلاسل، 1 2 3، وتشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3، غرزة حشو جوه ال3 سلاسل. تمام، احنا عندنا 1 2 3، 3 من ال5 سلاسل اشتغلنا عليهم الغرزة حشو صدفة حشو. تمام، ما بين الغرزة والغرزة يبقى عندك 3 سلاسل، 1 2 3، وبعدين نكرر الغرزة حشو صدفة من 3 أعمدة، 1 2 3، 3 سلاسل، وبعدين 3 أعمدة، 1 2 3، وحشو على آخر 5 سلاسل. الغرزة اتكررت معانا مرتين، 1 2، ما بين الغرزة والغرزة في 3 سلاسل. بعد كده بتشتغلي 5 سلاسل ودول ثابتين معانا في آخر كل سطر. هتشتغلي ال5 سلاسل وتشتغلي الصدفة. تمام، وبعد الصدفة بتشتغلي العمود وبترتفعي ال3 سلاسل وبتشتغلي بداية السطر اللي بعده اللي هي الصدفة. تمام، زي ما انت شايفة ده كده السطر التاني من الغرزة. هي دي الغرزة اللي هي حشو صدفة حشو، وما بين الغرزة والغرزة بيبقى عندك 3 سلاسل. هتشتغلي كده ونيجي نبدأ السطر مع بعض. بعد ما اشتغلتي ال3 سلاسل والصدفة هنبدأ في السطر التالت من الغرزة، بيبقى بدايته ال5 سلاسل، 1 2 3 4 5. ده كده الجزء اللي بيبقى عندك في أول السطر. هتشتغلي بعد كده في الغرزة، فهتشتغلي غرزة حشو وبنشتغل على ال3 أعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3، جوه ال3 سلاسل عمودين، 3 سلاسل عمودين، ونشتغل 3 أعمدة على كل عمود عمود، وغرزة حشو جوه ال3 سلاسل. هي دي كده الغرزة اللي بتتكرر معانا. تمام، بتبقى حشو 5 أعمدة، 3 سلاسل، 5 أعمدة حشو. هنكرر بقى من بعد الحشو بنشتغل نفس الغرزة على كل عمود من ال3 عمود، 1، يعني بعد الحشو بتشتغلي الغرزة 3 أعمدة على كل عمود عمود، عمودين، 3 سلاسل عمودين جوه ال3 سلاسل، وعلى ال3 أعمدة على كل عمود عمود. فكده بقى عندنا 5 أعمدة، 3 سلاسل، 5 أعمدة، وتثبتيها كده بغرزة حشو. فكده الغرزة اتكررت معانا مرتين زي ما انت شايفة كده. تمام، 1 2، كانت واحدة بقت 2. هتشتغلي في آخر السطر زي آخر كل سطر 5 سلاسل وتشتغلي الصدفة. تمام، وتشتغلي عمود على تالت عمود و3 سلاسل ارتفاع، وتبدأي الصدفة اللي في السطر اللي بعده. كده احنا لما كررنا ال3 سطور، تمام، 1 2 3، الغرزة اتكررت معانا مرتين. كل ما بنكرر ال3 سطور بيزيد معانا غرزة في السطر. تمام، انا دلوقتي هكررها معاكي للمرة الثالثة، ومن بعد كده انت هتلاقي نفسك حفظتي خلاص، لان زي ما انت شايفة سهل جدا. هكررها معاكي وبعد كده بتكرري. بعد ما اتفقتي ال3 سلاسل واشتغلتي الصدفة، بعد كده ما بين الصدفة واللي بعدها هيبقى السطر كله ماشي معاكي 5 سلاسل حشو. ده كده السطر الأول من الغرزة، 1 2 3 4 5، حشو جوه ال5 سلاسل، 1 2 3 4 5، حشو على تالت عمود، 1 2 3 4 5، حشو جوه 3 سلاسل الصدفة، 1 2 3 4 5، حشو على تالت عمود، 1 2 3 4 5، حشو على تالت عمود. بتخطي كده من فوق الجزء ده عشان كده يبان معاكي بقى. تمام،
كده بان معاكي عن السطور اللي تحت. هتسيبي عمود 2 وعلى التالت بتشتغلي غرزة حشو. يعني هنا اشتغلنا على تالت عمود واتنقلنا على التالت عمود برضه. بعد كده 5 سلاسل، 1 2 3 4 5 حشو جوه ال3 سلاسل، 1 2 3 4 5 حشو على تالت عمود، 1 2 3 4 5 حشو جوه ال5 سلاسل، 1 2 3 4 5. وبنشتغل الصدفة اللي بتبقى عندنا في آخر السطر. يبقى السطر الأول من الغرزة بدايته ب3 سلاسل ارتفاع وبعدين الصدفة، ونهايته الصدفة وبعدين العمود اللي على تالت عمود. أنا بشتغل كده عشان أوريكي شكل السطر هيبقى ايه. تمام، ده كده شكل السطر، بداية الصدفة ونهاية الصدفة، ما بينهم بيبقى عندك 5 سلاسل. هنا عدد ال5 سلاسل ما بين 5 سلاسل واللي بعدهم حشو، فاحنا بنعد ال5 سلاسل. عندنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9. يعني كده كانوا 3 وبعدين لما كررناها المرة التانية بقوا 6، ولما كررناها المرة التالتة بقوا 9. زادوا 3 من ال5 سلاسل. كده بدأنا ال3 سلاسل والصدفة. هنشتغل كده تكرار للسطر التاني اللي هشتغله معاكي ده. لما بتكرريه في السطر التاني بيبقى هو ده شكله. بتشتغلي في الأول 5 سلاسل وتشتغلي غرزة الحشو جوه أول 5 سلاسل، جوه تاني 5 سلاسل بتشتغلي 3 أعمدة، 3 سلاسل و3 أعمدة، وغرزة حشو. هي دي كده الغرزة اللي هي حشو صدفة حشو. ما بين الغرزة والغرزة هيبقى عندك 3 سلاسل حشو، ونبدأ نكرر. اللي هي بقى الغرزة بتبدأ معانا من الحشو، يعني ما بين الغرزة واللي بعدها بيبقى عندك 3 سلاسل. هتكرري للمرة التانية 3 أعمدة، 3 سلاسل، 3 أعمدة، وغرزة حشو. بعد الصدفة بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، وبنكرر للمرة التالتة. هتشتغلي 3 أعمدة، 1 1 2 3، 3 سلاسل، 3 أعمدة، وغرزة حشو. زي ما انت شايفة كده الغرزة اتكررت 3 مرات، وكل ما بتكرري في ال3 سطور بيزيد معاكي غرزة. 1 2 3. هتشتغلي في آخر السطر ال5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وتشتغلي الصدفة والعمود اللي على تالت عمود، وبعد كده بترتفعي ال3 سلاسل وتشتغلي الصدفة. وهنيجي نشتغل السطر التالت من الغرزة. بعد ما اشتغلتي الصدفة بتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. السطر التالت من الغرزة بدايته بتبقى ال3 سلاسل والصدفة وال5 سلاسل، وبعد كده الغرزة بتتكرر معاكي ان انت بتشتغلي حشو، وبنشتغل 5 أعمدة على أول 3 أعمدة على كل عمود عمود. 1 2 3. جوه ال3 سلاسل بتشتغلي عمودين، 1 2 و3 سلاسل، 1 2 3. فكده بقى عندنا 5 أعمدة. هنرجع نشتغل ال5 أعمدة اللي بعد ال3 سلاسل. أول عمودين منهم جوه ال3 سلاسل، وبتشتغلي على كل عمود من ال3 عمود. فكده 3 4 5. بعد ال5 أعمدة بتشتغلي غرزة حشو جوه ال3 سلاسل، ونبدأ نكرر. بنشتغل بيقابلنا بقى ال3 أعمدة. بتشتغلي على كل عمود عمود، 1 2 3، عمودين، فكده بقوا 5، 3 سلاسل، عمودين، وبنشتغل 3 أعمدة على كل عمود عمود. فكده الغرزة عندنا عبارة عن حشو
5 أعمدة، 3 سلاسل، 5 أعمدة، وحشو جوه ال3 سلاسل. كده اتكررت مرتين، ودلوقتي هنكررها للمرة التالتة. يبقى احنا كل ما بنكرر ال3 سطور بتزيد معانا غرزة في السطر. كده 3 أعمدة، عمودين، فكده كملوا ال5. 3 سلاسل، عمودين، 3 أعمدة على كل عمود عمود. زي ما انت شفتي تكرار ال3 سطور سهل جدا وبسيط. حشو، واخر كل سطر زي ما انت شايفة كده بيبقى عندنا ال5 سلاسل والصدفة. فبتشتغلي 1 2 3 4 5، وتشتغلي الصدفة وتشتغلي العمود. تمام. هو ده كده شكل الشيل معانا وشكل الغرزة، وتكررها 3 سطور. أول مرة بقت كانت واحدة، بقت 2، بقت تالت. أنا هكررها مرة كمان عشان أوريكي المرة الرابعة، وانتي بقى تاخدي بالك إن يعني تبقي فهمتي خلاص إن ال3 سطور بيزيدوا معاكي بالشكل ده. أنا كده كررتها للمرة الرابعة، وزي ما انت شايفة بقت الغرزة متكررة 1 2 3 4. يبقى كل ما بتكرري ال3 سطور بتزيد معاكي غرزة، وبيبقى معاكي شكل الشيل بالشكل الجميل ده. تمام. انا كده خلصت معاكي فيديو الشيل. اتمنى الشرح يكون كان واضح ليكي، وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد. ولحد ما نتقابل اسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.